Hey، مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال هاد ال trip ديالنا. الجزء الاول شفنا مع بعضياتنا ميلون، دابا غادي ننتقلوا من بارما حتى لفلورنس. خدينا الطريق ديال l'autoroute، تقريبا ساعتين و10 دقائق بالطوموبيل. خدينا الطريق ديال l'autoroute على حساب جوج ديال الحوايج: اول حاجة باش نختصروا الوقت، ثاني حاجة باش الله يحفظ الله يحفظ ما ناخذ حتى شي خطيه في الطريق. الطريق كانت شوية مسرحه ولكن شوية عامرة بالطوموبيلات، وخدينا واحد ال pause في واحد station باش نرتاحوا شوية ونكملوا ال vlog. كمان شوية ايام. المهم حنايا جينا واحد ال pause café، سي عبد الرحيم عيا، ساعة ونص هو سايق. صورت لكم شوية الطريق. حنا دابا شادين طريق لفلورنس باش نوصلوا نصور لكم، حيت الطريق ما كاين ما يتصور صراحه. لينا les photos، لينا التصويرات. محتاجين هاد la pause صراحه. بقات مكملش ساعة، 45 دقيقة، 6 كيلومتر. الاش فرنسا هي ما سميتهاش فلورنس، فرنسا بالفرنسي فرنسي. فيرنسي. فرنسا. كامل يا زكريا، كامل عجبانك، عطيها ليا ياك. اش بان لك؟ ولكن غير لا، هي bonne bonne زعما buono، buonissima، بحال كتوريك عليها بحال très bonne، buonissima. هي راه جاية من السما صراحه. ملي كنا كنتمشاو في فلورنس، اول محطة وقفنا عليها هي سانتا كروتشي، واحد المعبد كبير مشهور بالطراز ديالو القديم، الشكل ديالو الزوين، وبانه كيضمن ثلاثة ديال المقابر ديال ماكيافيلي وغاليليو مايكل انجيلو. المهم انا قلبت عليهم حيت السمية ديالهم كيتلفوا ليا الصراحه. هذا هو باش مشهورة بزاف بالسكن ديال الجلد او لا اي حاجة مصنوعة من الجلد. الشوارع ديالها شوية قديمه، الشكل ديالها صراحة زوين، ولكن احسن حاجة فيها هي واحد المنظر بالليل واعر بزاف كتشوفوا فيه فلورنس كامله. خليكم حتى الاخر ديال ال vlog باش تشوفوه. تاني محطة غنتلاقاو فيها هي هاد البلاصة اللي مشهورة بالنافوره ديال نبتون وبزاف ديال المعالم اللي كيرمزوا القوة المدنية والقوه الفنية ديالهم شحال هذا. مهم بزاف ديال الاصنام وفي شي اشكال لا حول. المهم هاتي تشوفوا معايا. المهم كاين حتى واحد القصر، القصر ديال فيكيو ديال الحاكم، راه هو غادي يبان لكم تما فيه الشعارات. عندنا ولات بلاصة سياحية وساحه كبيره، ولاو بزاف ديال البلاصة ديال بلايص ديال ال shopping، شانيل، غوتشي، ديور، المهم بزاف ديال الماركات عالميه، حيت هنا صافي ولات منطقة سياحية كيف كنقولوا القلب ديال ايطاليا، donc ولات مشهورة بزاف. بالنسبة لكم هاد البلاصة هادي عامرة بالتماثيل، شي حاجة اللي عندها علاقة بالثقافة الرومانية و les histoires ديالهم، بحال هاد التمثال هذا ديال هاد الراجل اللي كيبان لكم كيصارع واحد الوحش. هو غيبان لكم دابا، هذا normalement قال لك الصراع البطل هيركول مع الوحش كاكوس، هو هذا كيبان لكم راس ديالو بحال بنادم و le corps ديالو بحال العود. المهم صراحة احسن حاجة واجمل حاجة في هذه الساحة هي هذاك النافوره ديال نبتون والقصر اللي وراه. خدينا des photos، من مورا مشينا قلبنا فين ناكلو. الشوارع ديالهم صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف، كاين ما يتشاف، بلاصة ديال ال shopping وداكشي. مشينا خدينا كباب حيت هو الحاجة اللي سهلة وحلال وممكن ناكلوها ونلقاوها في اي بلاصة. المهم الثمن ديالو تقريبا 6 اورو، 5 اورو. من موراها مشينا للمحطه الاخرى. Piazza del Duomo. Piazza del Duomo. del Duomo. Piazza del Duomo. Duomo. جاتني بحال داك الشكل تاع بيزا فاش كنا خارجين في الدروبه، شوية تبانت لينا نفس الشكل. راه حنا شوف زعما دابا علاش تختار نقب. كتبع localisation، كتنقب دغيا كتوصل. هادي vraiment كبيرة على الاخرى. الاخرى كانت زوينه، ولكن هادي راه ما كتقدرش تشد عينيك كامله. الاخرى كتقدر تشد عينيك كامله، هذا هو الفرق. ما شاء الله زعما. او ما قدرتش نصور عليكم كامله، ما عرفتش كيفاش ندير نصور عليكم كامله. انا غادي نشوف. شديني. Ma tu non avevi detto che non bevevi? Ma in serata. Non è come se non uscissi. راح مخدم sécurité، وقف وقف، خدمتي sécurité. Che passarono لا، هادي فابور. واش هادي زعما؟ OK، زعما راه كاين كاميرا، OK. Luigi del Moro. Luigi del Moro. غالية ديما صافي. It doesn't open tomorrow. Voilà, c'est bien. Right. C'est bien. على هاد الشرجم بعدا. Hi، كي دايرين؟ ما درتش معاهم انت كاع. انا مخاسم. مخاسم معاهم. مخاسم معاهم. علاه ما كيديروش like؟ ما كيديروش like. Piazza di Duomo. Piazza del Duomo. Piazza di Duomo خطيرة، هضرنا عليها دابا 360 درجة. واعرة. هنا كاينين les cafés، خدينا كافي راه صورت لكم، وكي خدينا à emporter باش نجيو نتصورو هنايا. منظر ولا اروع. ياك انا هي ال guide ديالكم، اجيو. خلينا الشريزين. دايرين guide روح، ما غيشوف حتى حاجه. هنا البيكالا et bicyclette. Che sei con me, tu sei qui con me. Sei qui con me, con me, con me. Ai, ma tu sei ormai tutto è vissuto con te. Adesso sì vivrò con te. Io con te. Ponte Vecchio، واخا كنظن بحال قنطرة. شتي. C'è bellissima voce. هذه هي البلاصة اللي قلت لكم الاول ديال ال vlog، كطلع على فلورنس كاملة. شفتوا كاع دوك المعالم اللي دزنا منهم، غيبانوا لكم دابا من الفوق. حاولنا نجيو وقيته ديال الغروب باش يكون المنظر زوين. صراحة كان المنظر عجيب بزاف، واعر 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 ما شاء الله، surtout مع الناتالي وداك الشيء مزوقين القضية وهذا صراحة كان واعر. يعني الا بغيتو تجيو تدوروا فلورنس تحاولوا تشوفوا كاع هذوك المعالم الاخرين اللي شفنا وتخليو هاد البلاصة هذه هي اخر حاجة فوقيته ديال الغروب، يعني هنايا تقريبا 4 ديال العشية، وتجيو تاخذوا فيها des photos. صراحة كيطلعوا فنين واعرين ما شاء الله. পাঁচতলা একটা বানাইয়া এটা একেবারে। السلام، انا دابا في ماكدو. قلتلكم البارح فاش كنا كنصوروا فيرانس من ديك la haute، من موراها مشينا درنا شوية شنا هذاك le concept اللي دايرين في فيرنس، بزاف ديال داك الشريجم كيخرجوا لك منه ال vin café. mais المشكلة كنا بغينا نكومونديو كافي مع جيلاتو وداكشي بحال هذا، ولكن قالوا لنا ما عندهمش autorisation تاع انهم يخرجوا لك حاجة سخونة من برا ديال المحل. Du coup قلنا c'est pas la peine، ما عندنا علاش ندخلوا نشربوا لداخل، اصلا حنا ما كناش بغينا قهوه. تحركنا après مشينا باش نشدو الطريق لروما، réservation في روم وكلشي. المشكلة هو انه قلنا غنشدو الطريق بالليل، الدراحي معيا و c'est tout à fait normal، انا وعيا حيت شاده الطريق من بارم حتى لفيرنس، والبارح اصلا كنا شادين من الدار حتى لميلانو، donc aller-retour aller-retour ما كاملاش 48 ساعة. احسن نعسو حيت sinon الطريق شوية صعيبة نعسو. Bah du coup نعسو في الطوموبيل، وصراحة كانت expérience شوية صعيبة حيت كاينين بزاف ديال les contraintes. منهم اول حاجة البرد، واخا تشعل الشوفاج كتخنق، تعاود تطفي وتعاود تجلس شوية وعاود يبرد الحال وعاود تبقى تنوض وتنعس، تنوض وتنعس، تنوض وتنعس، تنوض وتنعس. ثاني contrainte هي الطواليت ما كايناش، bien sûr كاينش طواليت في الطوموبيل، ما عندناش كرفان هنايا. ثالث contrainte هي l'espace ما كاينش، du coup حتى واحد فينا ما نعس مرتاح. جينا هنا دابا الماكدو، خصنا وجينا يدينا توضينا et tout باش نتوكدو شويه. قلنا نفطروا، الصراحة نفطروا نحلو عينينا نصليو ومن موراها نكملو الطريق. دابا بحال قسمناها، ماشي قسمناها، بعدنا على راسنا شويه، mais ملي كتجي مقسمة كتجي حسن. يعني خاصنا نرتاحو دابا شوية، نفطرو ونشدو الطريق ديك الساعه. خليكم معنا، هذا ما كان. تهلاو في راسكم، ديروا like و abonner كيف العاده.